شيريت كي راكم لاباس؟ غاي الحمد لله. سمعي سمعي. راكي تشوفي العسل، ما عندي ما نقول. هيا كي راكي حبيبتي، راكي غاية لاباس؟ قولي لي هذا الفيديو ما يجيبليش المشاهدة عليها حبيبتي. حبارطاجي صحابك وصحاباتك تبريتي. نروحوا اول حاجة نديروا الشربات. الشربات تكون شوية ثقيلة ماشي عسل. درت الكيله تاع السكر، ديري عليها الكيله تاع الماء، خلطي عليهم مليح كيما هكا، ومن بعد ديري عليهم عصره تاع قارص، قد مغرف تاع قارص، هذا مكان ماشي شريحة، ديريه عصره. هايا السميد اللي نحتاجوه هذا المتوسط اللي جاي شوية خشين. ها الوصفة هذه تجيب السميد يكون شوية خشين ماشي رطب. هاك تشوفي. ها يا ميتي وصفه سهلة، ما غادي نطيبوها لا في الطاوه لا يدك لا يردك. وغادي نديروها بالخميره تاع الكسرة، مغرف تاع خميره تاع كسره، ومغرف تاع la vanille هكا، وزوج مغارف حليب بودره اللي هي اللحظة حنا كيما نقولوا لها. صاي ميمتي خلطيهم مع بعضهم مليح، وديري ديك الرشه تاع الملح. هايا هدا مكان، تبعيني دوك تفهمي الوصفة روعه. انا وين شفتها؟ انا شفتها عند واحد سوري كي داقها وقاعد يقرمش فيها، قلت نديرها ونشوف القرمشه، بصح ما ندمتش عليها. هذه غادي نعتمدها بزاف في رمضان، صدقوني راني درتها البارح كليتها وزدت اليوم درتها، ما نحكيلكش على البنه. غادي تجربيها وتدعي لي وتقولي لي فاطمة حصلتيني بهذه الوصفة. هاي خلطي قلبي داك الكاس الماء دافي، الماء دافي، خلطي كيما كتشوفي هاكا تتحصلي على عجينه كيما هاك راكي تشوفي، بانت لك هاكا. غادي تخليها ترتاح 20 دقيقة، ما تفوتهاش 20 دقيقة. هذاك الربع راني نقولك خليه هنا. شوفوا كي خليتها 20 دقيقة، شوفوا كيفاش ولات. بدات اختمرت، درنا لها الخميره تاع الكسرة هاكا. مهمتي ما تقوليليش غادي ندير خميره تاع الحلوة، لا قلت لك خميره تاع الكسرة. هاك حبيبتي هذه وصفه شامية ولا سورية. صاي حبيبتي هاهي غادي تنسي حاجة سموها سبع القاضي ولا سيقال ولا زلابيه البنان، كل واحد كيفاش يسميها. هذه بنه خيالية الشيرات، بنه خيالية. زدنا داك الربع وخلطنا. روحي جيبي la poche à douille وحاولي تلقي la douille تاعك يكون رقيق، la douille يكون رقيق باش يمدلك شكل شباب، خطيك من الغليظ رقيق. صاي ميمتي هاكا. هاي هنا نكون دايرة الزيت يتقلى، ما غادي لا تكثري الزيت لا والو. شوفوا الزيت غير شوية باش تقدري تشكلي هاكا. اي تبغي ديري له حبيبات هاكا صغيرين، شوف يساعدك حتى انه تشكليهم بطريقة سهلة ومبسطه. ها هاك تشوفي هاكا تزيد نلزها على جهة. هنا راني منقصه الزيت، منقصه على الغاز قصدي، والزيت راكم تشوفوا ما راحش معمر. هاهي باش تقدري تاخدي راحتك. صافيك غادي تنقصي الزيوتات عليك، ما غاديش تتعبي وتخمي في الحسل، تخدمي غير ديك الشربات تكون شوية ثقيلة. هذا مكان هاكا ميمتي خليها تحمر تحت وعاودي قلبيها. وهنا تكوني الضربة الاولى كي تبدي تشكلي تنقصي الغاز، ومن بعد اطلقي الغاز تاعك عادي. نبدا نقلب فيهم ونطيب فيهم وتيحمروا لي، ياخذوا اللون الاحمر كيما راكي تشوفي. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون عجبك. نقول لك ما تنسيش ديري لي like، خلي لي تعليق، وبارطاجي لي الفيديو، بارطاجيه لانه وصفه والله العظيم بنه خيالية، top top top، وتشكيله غادي من اول تجربه غادي تنجح لك. انا من اول تجربه نجحت لي، لان هذه الوصفة شامية او سورية. صاي ميتي هذه الوصفة سورية. شوفي قلبيها كما كتشوفي وديريها directement كي تقطريها ديريها direct في الحسل ولا الشربات كما يقولها القطر. هايا في الشربات تاعك. هنايا درتها كبيرة، شوفوا كي درتها كبيرة وغادي تغبني في القليب، بصح شوفي كلشي خليتها قدامكم، كلشي خليتها قدامكم، وغادي نسقدها غير تمتم نسقدها. شوفي ما تخافيش، عمرك لا تخافي في الطبخ ولا الحلويات. روحي نجحت لك ما نجحت لكش جربي، تنجح ما تنجح لكش هاد المرة، عاودي زيدي مرة واحدة اخرى، عاودي زيدي مرة واحدة اخرى تنجح لك. انايا كان عندي هذا جبتها، شوفوا ساعدتني. انت باينة باللي تكون عندك هذيك ديك المغرف اللي دايرين كيما هكا. اخدمي بهم حبيبتي. احنا نخليها طيب مباشرة في هذا الشربات. الشربات هذه ان شاء الله تكون شوية ثقيلة باش تشرب لك مليح. من الزيت مباشرة حطيها في الحسل هاكا. شوفي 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 على الجمال، شوفوا البنات والله البنة تهبل، شي تجربوها وما تندموش. هاكا قلبيها، وهنايا حطيتها في الصحن التقديم. غادي ندير عليها هذا هما يقولوا له الفستق حبيبتي، هذا ال pistache الكذاب، وهذا اللي خدمته في القناة ساهل ماهل. هيا كاوكاو رانا دايرين له كي الفستق حبيبتي. هايا نتمنى الوصفة تاع اليوم تكون عجبتك اميمتي. ما تنسيش ديري لي ال like يا المسمومه، على ما درتيش ال like لدركا، على بالي انتي يا اختي وتبغيني. شوفوا كيفاش جات حمراء، الله الله شهيتكم في الجنة البنات. نتمنى ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تكون عجبتكم، جربوها واعطوني رايكم فيها بكل صراحة بكل صراحة. هي دوك تسمعي تقرميشه، سمعي سمعي، يما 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 على ديك التقرميشه. وكي تقعد قال لك يا حبيبتي تقعد، انا ما نكذبش عليك، انا في نهارها ناكلها هذه خضرة الزاوله. سمعي سمعي سمعي، شوفي كي راه معسل، هاكي تشوفي هايا هذيك هي قرميشه، surtout اللي تبغي التقرميش. يا ما يا ما شهيتك في الجنة، نوضي جربيها شتا تقارعي، عندك الخميره في الدار على بالي، وعندك كلشي في الدار، نوضي. ايا تبقي على خير حبيبتي، نتلاقاو في ساعة زينة وفي فيديوهات واحد اخرين. نكمل الفيديو حتى الاخر، ومرحبا بك معنا في التيك توك تاني مطبخ وتدابير ام عبد الرحمن ترحب بك في اليوتيوب وفي الفيسبوك وفي التيك توك. كتسمعي؟ بسلامه اميمتي.